السلام عليكم لي زامي، معكم كريبتو بالدارجه. واليوم جيت معكم بأون فيديو ابديت على السوق ديال العملات الرقميه. شنو واقع في السوق؟ اذا كنتو كاملين كتسائلوا غتكونوا كاملين كتسائلوا على شنو واقع في السوق، علاش طايحين، علاش طاح البيتكوين، علاش طايحين الالت كوينز، علاش حنا في هاد لا بيريود هادي، وشنو غادي يوقع في السيمانات المقبله وفي الايام الجايه. فهاد لا فيديو مديوره ليكم، فشاهدوا معنا لا فيديو بالاكمل ويلا ندوزو لا فيديو. الوغ لي زامي، بغيت نقول لكم بان اليوم ولا هاد الايام هادي الاخيره في السوق ديال العملات الرقميه شفنا الهبوط ديال بزاف ديال العملات، كسوسوا بالنسبه للعملات الكبارين ولا بالنسبه للعملات الصغارين. ولكن كاينين بعض العملات بحال العمله ديال شين لينك اللي عرفات بوندون هاد لي ديرني جوغ ارتفاعات ديال بحال دابا هنايا عندنا سور لي ديرني جوغ عندنا ارتفاع ديال 30%، واليوم في 24 ساعه ارتفعت ب 15%. شين لينك اللي هي الكريبتو اللي بحال هضرت لكم عليها مؤخرا في لا فيديو اللي قبل من هذه، في لا فيديو اللي كنهضر فيها على لي طوندونس ديال 2022، وكنت هضرت لكم فيها على شين لينك سورتو بانها اون كريبتو اللي هي اسونسيال المجال ديال الويب 3.0. وشنو سميتو البامب ديالها ماشي جاي من الهواء، ولكن هو الناتج على شنو سميتو اليوز كيس ديال هاد لا كريبتو هادي. الوغ قبل ما ندوزو لو بري ديال البيتكوين وديال السوق ديال العملات الرقميه، بغيت نهضر لكم على واحد السيت اكتشفتو ديرنييرمون اللي سميتو فيجوال كابيتاليست راه سي ان سيت. شنو كيديروا؟ كيمثلوا لكم بزاف ديال لي سوجي. وشنو كيديروا فيهم؟ هما كيمثلوهم دو فاصون انهم كيبينوا لكم داكشي فيزوالمون، كيبينوا بطريقه اللي هي بصريه اللي غادي تعقل عليها. و فيو كو انا اون بيرسون اللي كانت عندها اون ميموار فيزوال اللي هي كبيره ولا ذاكره ديال الرؤيه اللي هي مرتفعه، كان هاد لو سيت هذا كيمكنني بانني نشوف ونستوعب لي توبكس اللي كاينين عندهم بطريقه اللي هي بوكو بلو فاسيل و اللي هي مزيانه. الوغ اللي جيتو لهنايا سي السيكتور ديال الماني، غادي تلقاو فيهم بزاف ديال لي غراف اللي غادي نفهموا لكم دو مانيير بوكو بلو اللي هي بوكو بلو سامبليفي واللي هي فيزوال، اللي غادي تقدروا تفهموا بها ليكونومي اللي كاينه اليوم في العالم، كو سو بالنسبه لهادي بحال دابا عندنا هادي اللي هي فيزواليزاسيون ديال 94 تريليون دولار اللي هي ليكونومي ديال البلدان كاملين اللي عندنا في شنو سميتو في العالم. الوغ جلوبال جي دي بي في 2021 هنا عندك كل شيء كتشوفوا بان مقسميننا اون بليزيور ان سيركل ولا قرص فيه بزاف ديال لي طاش ولا بزاف ديال لي فورم، كل وحده كتريبريزونطي واحد من لي بيي، و كل كولور كتريبريزونطي ان كونتينون. عندنا اسيا، عندنا لوسياني، عندنا امريكا بالزرق مع امريكا الشماليه وامريكا المتوسطه والجنوبيه بلس لي كارايب. امريكا الجنوبيه هنايا، افريقيا عندنا هنايا مدخلينها مع الميدل ايست حيت مساكن حنايا الافريقيين ما عندناش مع ميدل ايست و اوروبا، حيت افريقيا شنو سميتو ما عندهمش بزاف ديال ديال لو بوفوار ايكونوميك. هنايا عندنا لي بروميير بويسونس ايكونوميك هنايا بينين هنايا سولون لو ريسونسمون ديال 2021. الوغ هادو سي بور global GDP ديال 2020 gross domestic product. الوغ اللي بغيت نهضر لكم عليه واللي بغيت نوريكم في هاد لا فيديو هادي هو comparing the world's money markets ديال 2020. مازال ما خرجت ديال 2021 مالوغوزمون، ولكن هاد لا فيزواليزاسيون غادي تمكنكم انكم تفهموا بطريقه اللي هي بوكو بلو بوسي و بوكو بلو ابروفوندي، تفهموا شنو
هي شنو هي ليكونومي وشنو فين هما الفلوس اللي كاينين عندنا في العالم، ولا الفلوس اللي كاينين كو سو او نيفو ديال لي ريسورس، كو سو او نيفو ديال لوتيليزاسيون ديال هاد الفلوس الى غير ذلك، كو سو الريل استيت، كو سو. المهم هنا غندوزو السوجي ديال هاد وقبل ما ندوز l'article يمكن لكم تسبسكرايبيو لي زارتيكل ديالهم en entrant votre email ici. alors اول حاجه كيقول لك هنا how the visualization works. هنا كيقول لك بان each square يريبريزونت 100 مليار ديال الدولار. هنايا غتلقاو لو كونتكست. هنايا عندنا التوتال ديال السيلفر. عندنا هادشي راه خصكم تعرفوا بانه في 2020 هنا the value of the above ground silver stock is 43.9 billion using Oz spot price. المهم كيقول لك جوست بان هاد لو كارو يريبريزونت 43.9 مليار ديال الدولار في 2020. هنا لي كريبتو موني في 2020 بالاخر ديال 2020 كانوا كيريبريزونطيو 244 مليار. دابا راه حنا وصلنا الان ماركت كاب اللي هو ديال 1.994 وكنا وصلنا ل 2.8 ودابا ريتريسا الماركت كاب. الوغ غنرجعوا لهنايا. عندك لي كريبتو موني بحال دابا هنايا. المهم حنا عارفين دابا وصل 1 تريليون دو دولار. عندنا الميليتري سبيندين بالنسبه للعالم كامل كيمثل في 2018 هادشي ديال امريكا وديال الصين. امريكا وشينوا بوحدهم راهم واصلين 50% ديال لي ديبونس ديال العسكر في العالم كامل. هادو باش تفهموهم بالنسبه هادو الا جينا نديرو ان كومباريزون ما بين التسلح ولي كريبتو والسيلفر كيبان لنا التفريقه ديالهم. اسمحوا لي انا يقصوا. alors ها هو alors عندنا US budget deficit according to the Congress budget office. Rescue spending for the COVID-19 will nearly quadruple for 2020 US budget deficit to a record 3.8 trillion or 18.7% of US economy output. هادشي الديفيسيت ديال البودجي ديال الولايات المتحده الامريكيه في 2020. وهادشي اكوز ديال الكوفيد غيطلع ل 3.8 ديال لي تريليون ديال الدولار ديال لي تريليون ديال الدولار في 2009. او على سويت ديال لا كريز ايكونوميك ديال 2008 كان 1.4 ديال لي تريليون ديال الدولار. هنايا الا جينا نشوفوا الكوينز والبنك نوتس اللي هما النقود ديالنا اللي عندنا ماتيريال اللي كاينين عندنا في التوتال ديالهم ديال الميريكان ديال اوروبا ديال اسيا والجابون والاخرين كاملين هنا 6.6 تريليون ديال الفلوس. عندنا الفيدرال بالانس شيتس هما لي بنك سنترال كو سو بنك المغرب كو سو الفيد ديال امريكان ولا كو سو لي بنك سنترال ديال فرنسا ديال اسبانيا ديال هاد لي بنك سنترال كاملين. عندنا شنو كتشوفوا هادشي اللي بهاد لا كولور هادي سي شنو كان عندهم في البالانس ديالهم البالانس شيت ديالهم صديق شنو كانوا كيمتلكوه. هادشي اللي كامل اللي كتشوفوه هنايا تزاد من مورا 1 شتنبر 2008 مورا لا كريز فينانسيير ديال 2008. هادشي كامل هادشي تزاد مورا شنو مورا ليبيديمي ديال كوفيد 19. ليبيديمي ديال كوفيد 19 زاد هاد لو مونطون هذا اللي هو تقريبا الدوبل ديال شنو كان ولا ميم با الدوبل كل واحد 20% حتى 30% ديال التوتال ديال السبلاي ديال الفلوس منين جاو تامبريماو ستادير كو زادو. هنايا كاتبينها the Fed balance sheet now sits at over 6 trillion over 40% of this total has been added in 2020 alone. هنايا كنشوفوا words billionaires. هادشي باش تعرفوا هادشي راه ديال 2020 راه ماشي ديال 2021 راه غيكونوا لي شيفر تزادوا سورتو مع ستيمولوس تشيكس اللي كانوا في 2021 الى غير ذلك.
Alors, on a the world's billionaires, on a bien sûr ce n'est pas actualisé, on a Bezos 113, Moim Gates. Ça représente world's billionaire, شنو عندهم كاملين إلا جمعنا فلوسهم. هنايا the world's gold. هنايا كيمثل بأن عندنا هذا الجولد اللي عندنا أليطا بيغ. هنا عندنا لا بيجوتري، وهنا عندنا شنو لتحت هو below ground reserves، شنو مازال ما تجبد. هذا كيمثل 10.9 ديال التريليون ديال الماركت كاب ديال بلوتو ديال الورث ديالو، سيتادير شنو كيسوا هادشي كامل 10.9 تريليون. الوغ الفورتون 500، لا كابيتاليزاسيون دو مارشي ديالو ديال الماركت ديالهم ولا اس ام بي 500 كيتسماو بالانجلي ديال الماركت ديال ستوكس. ها شنو كيريبريزونطيو كاملين اللي شديتيهم وحطيتيهم في 2020، ها شنو كيريبريزونطيو، ساشون كو هاد لي نيميرو راهم تزادوا. دو بيغ توب 5 الاولى كيمثلوا 24% من هاد اللي هما الفابيت، فيسبوك، امازون، ابل ومايكروسوفت. عندنا ستوك ماركت ديال نيويورك ستوك اكسشينج كيمثل 31.5%، والناسداك 14.5%، والشيء الاخر كيمثل هادشي كامل اللي بقى، والتوتال ديالهم كاملين كيمثلوا 89.5 تريليون ديال الماركت كاب. صديق 89.5 تريليون ديال الماركت كاب هو الماركت كاب ديال ستوك كامل. اللي جينا نشوفوا هنايا في هادو ديال ستوك باغ اكزومبل، هنا عندنا توتال ماركت كاب ديال لي كريبتو موني، هما فين غادي يكونوا هنايا 89 تريليون ديال الماركت كاب، ستادير هنايا. الوغ نرجعوا لهاد ستوك ماركت. موني سبلاي كيقسموها لنا لجوج ديال الانواع. عندنا نارو موني. شنو هو نارو موني؟ هو الفلوس اللي تقدروا تاكسيديو لهم دغيا اللي غادي تمشي بنك نوتس، الفلوس ورقي، شقيفات. هادو هما نارو موني اللي غادي تمشي غتجبدهم بطريقه اللي هي فاسيل. كتغبريزونتي 7% منها كتكون فيزيك، والشيء الاخر كيكون ديجيتال ولا عندك في البنكه تقدر تجبدو دغيا اللي تقدر تجبد دغيا، ماشي اللي تقدر تخصك ديفيكولتي انك تجبدو. الشيء الاخر برود ماني مع نارو ماني كي ريبريزونتو 95.7 تريليون ديال الماني اللي كاينه. سيتادير هاد الشيء اللي كاين فيزيكال كوينز و نون فيزيكال اللي كاينين في التليفون ولا بلوتو في نوتر كونت بانكير اي نقدروا نجبدوهم دو فاسون فاسيل اللي كيمثلوا 35.2 تريليون ديال الدولار. و برود ماني الشيء الاخر اللي ان بو بلو ديفيسيل توصل ليهم، que ce soit الكونت ديال ايبارن ديالك ولا تشيكين ولا تايم ديبوزيت، هادو كاملين كيشكلوا البرود ماني. الا جينا الجلوبال ديبت، الوغ جلوبال ديبت كنشوفوا هنا بان فيزوالمون بالنسبه عندنا الماني سبلاي اللي كاينه كامله، جلوبال ديبت كتجي بحال اللي كتقزم لنا ديك الماني سبلاي اللي عندنا. الوغ جلوبال ديبت شنو هي شنو الكريديات اللي عند العالم كامل. اللي جينا نشدو الكره الارضيه عندها 253 تريليون ديال الدولار ديال الكريديات، سيتادير كو 253 تريليون ديال الكريديات خارجه من نول بار. Alors, including the accumulated by governments, corporations and households together, it's at 253 trillion. اللي هي 322% of the global GDP. GDP هو اللي شفنا في الأول. global debt. alors هنا كيوريونا هادو غير بالنسبة للهاوسهولد، سيتادير شنو كل أسرة شنو عندها في العالم كامل، هادو لي ديت ديالها، هادو لي ديت ديال لي غوفرنمون بهاد لا كولور هادي، وهادو لي ديت ديال لي كوربوراسيون كي نو سون با فينانسيير، وهادو ديال الفينانس لو سيكتور فينانسي، يعني التقسيمه ديالو. وعندنا هنا كيبان لنا هنا ابارتيغ ديال 2007 كنشوفوا بان لي غوفرنمون ارتفعوا، فينانس هذا نون فينانشال هاوسهولد كلشي ارتفع. الوغ global real estate ها
هو الماركت كاب ديالو 280.6 تريليون ديال الدولار. الوغ 22% ديال هاد world total resident asset value is in North America. هادشي في الامريك دو نور كاينه 22% ديال هاد 280 تريليون ديال الدولار. وعندنا شي الاخر في اوروبا 22% من لي ريزيدانس اللي by value but only a house 10% of the population. المهم هادو سي دي بريسيزون اللي qui sont un peu كيبينولك فين كيتقسم هاد ريل استيت ديالنا ولا هاد البنايات اللي عندنا وهاد الممتلكات. عندنا هاد البورسونتاج كامل ريزيدونسيال ستادير اللي كيسكنوا فيه الناس. عندنا هاد البورسونتاج هذا اللي هو 33 تريليون اللي هو تو سكي كوميرسيال كو سو سوا دي مول كو سو سوا حوانت كو سو سوا بور كو سو سوا اي حاجه اللي هي كوميرسيال اللي غتستعمل في الكوميرس الى غير ذلك. لاغريكولتور كتريبريزونتي 27 بلوتو تريليون ديال الدولار. global wealth سيتادير شنو كاين في شحال عند الناس اللي عندهم اكثر ديال الفلوس، شحال كي ريبريزونطيو. هنايا according to Credit Suisse all global wealth tallies to 360.6 تريليون ديال الدولار، 360.6 تريليون ديال الدولار. عندنا من نورث امريكان ويلث ليدر عندنا 29.4% ديال الولايات المتحده الامريكيه و 2.4% من كندا. European wealth leaders المهم هنايا كي ريبريزونطينا باش جوست انا علاش كنوريكم هذا الارتيكل سي جوست باش تشوفوا لو دوغري ديال الفلوس اللي كاينه في عندنا في العالم و كيفاش تريبريزونطيو معاها لي كريبتوموني سيتادير نقطه في بحر كبير. و ساشون كو لي كريبتوموني عندهم اون يوتيليتي وعندهم هما لافونير بحال اللي شفتو قلتو لادوبسيون ديال الانترنت ولادوبسيون ديال بلوتو لو تيليفون و تو سكي تيليكومونيكاسيون و كيما كيسميوها بجارغون ديال ستوك ماركت كيسميوها دوت كوم بابل سيتادير في التسعينيات كانت الى جينا لهنايا التسعينيات دوت كوم بابل غادي نديرو فحال هكا غادي نرجعو هذا الاس ام بي 500 اللي هو اي تي اف تراست. هادي هنايا كنشوفو هنايا هذا سي ستوك ماركت عندنا هنايا هادي سي دوت كوم بابل نبدلو هاد لا كولور نديرو صفر. هادي سي دوت كوم دوت ما بغاش يكتب فوالا دوت كوم. وهادي عندنا هنايا عندنا هادي لا كريز فينانسيير ديال 2008. هادو سي جوج ديال الحوايج اللي شفناهم enfin ماشي كلشي شافهم ولكن جوج ديال الحوايج اللي اداو ان المارشي ديال ستوك دار هذا الارتفاع هذا اللي جا من بعد هكا الى الفوق وصل دابا تقريبا 4 المرات اكثر من 4 المرات تقريبا 8 ديال المرات شنو كان فيه في اواخر ديال لي زاني 2009. الوغ هاد الباترن هادي خصكم تبقاو عاقلين حتى نهضروا من بعد عليها في الكور ديال البيتكوين. نقدروا نشوفوا بان هاد الباترن تقدر تعاود في البيتكوين ونشوفوا ان بري اللي غادي يدير تقريبا نفس تحرك غادي يطلع ويهبط بحال اللي شفنا قبل وبيتيت يهبط ويطلع. حنا دابا بحال اللي قلت تقريبا هنايا نقدروا نكونوا هنايا. يقدر الماركت يزيد يهبط
ou peut-être rattraper ce qui a été fait بحال دابا في juillet ديال 2021 البير ماركت اللي وقع ديال 3 شهور ولا 4 شهور مهم نقدروا نعتبروه بير ماركت ديال 6 شهور اللي وقع من ماي 2021 حتى تقريبا سبتمبر ولا فان اوت 2021 و هنايا شنو كنشوفوا بان من الدوت كوم بابل لا كريز فينانسيير ديال عندنا 7 سنين ديال الفرق من 2000 حتى 2007 بلوتو 2008 يعني 8 سنين ديال الفرق ولكن هنا لا ماتوراسيون ديال الماركت عندنا ديال ستوكس ماشي نفس الحاجه اللي وقع المارشي ديال البيتكوين باش تعرفوا واحد الحاجه بان البيتكوين سي الاسيت اللي وصل دو فاسون بطريقه اللي هي اسرع طريقه وصل الاي تي اف ديالها الماركت كاب ديال 1 بليون دولار بيتكوين اسرع من الذهب اللي كان دار في 2004 المهم هذا الشيء سي نوتر ديسكوسيون غير باش تفهموا بان ما غاديش تاخذ 7 سنين باش الماركت كاب ديال البيتكوين يدير قفزه نوعيه بحال هكا وعاد موراها يمشي يرتفع للفوق ولكن جوست باش تفهموا بان لا ماتوراسيون ديال الماركت ديال البيتكوين ولا الماركت ديال لي كريبتو موني ان جينيرال سي ان مارشي اللي عنده لادوبسيون ديالو كبيره واللي عنده une technologie qui présente اللي هي التكنولوجيا ديال البلوك تشين اللي كتمثل لنا ان غران با vers un système financier اللي غادي يكون beaucoup plus un système financier المهم ما نهضروش على الويب 3.0 الا بغيتو تفهموا un peu plus شنو هو الويب 3.0 جو vous recommande تمشيو تفرجوا في لا فيديو اللي غتطلع لكم او ا droite على لي طوندونس اللي درتهم في 2022 باش تفهموا لو سيستيم فينانسي. هنايا عليها جبت لكم هذا الارتيكل مهم باش نرجعوا لشنو كنا كنقولوا عليها جبت هذا الارتيكل باش نفهموا لو سيستيم فينانسي. هنايا كما شفنا كنا في الريال استيت قلنا 280 تريليون ديال الدولار وعندنا جلوبال ويل 360 تريليون ديال الدولار وجينا ديريفاتيف ماركت الوغ سي لو مارشي عندك اللي فيه اكثر ديال الفلوس. المارشي ديال ديريفاتيف سي اكثر ديال الفلوس ما عارفينش افيك بريسيزيون شحال هما هاد الفلوس ولكن كيقول لك عندك المارشي gross market value عندنا 11.6 ديال تريليون ديال الدولار. الوغ بعدا شنو هو ديريفاتيف هو المارشي اللي كيدير اللي كيلي ان كونترا انتر دو بارتي بحال دابا انا en tant que société انا كنبروبوزي دي سيرفيس باغ اكزومبل ديال غادي ندير باغ اكزومبل دي سيرفيس ديال الصباغه في الديور سي ان سيرفيس ديك لو ريفوني اللي كيجي من ديك لو سيرفيس اللي كاين هذا كيدخل في المارشي ديال الديريفاتيفز. ولا انا اون سوسيتي ديال جو سي با ديال ترونسبور كنجيب دي كونتينر باغ اكزومبل من طنجه كنجيبهم لفاس ولا كنجيبهم لاكادير ولا تنجيبهم ما عرفتش فين كنديهم للقلميم داخله ما عرفتش فين. مهم انا ce que je veux dire c'est que هاد المارشي ديال الديريفاتيفز سي ان مارشي اللي كيمثل الفلوس اللي كاينين في هاد لي سيرفيس هادو كاملين اللي كيبروبوزيو دو بارتي اي كي تيغيو لا فالور ديالهم من underlying asset index or entity. c'est-à-dire que soit qui proposent un service soit qui بيعوا لك بحال دابا une formation ولا شي حاجه c'est ce genre de truc. هذا هو derivative market. derivative market في الغروس مارشي ديال الغرو عندنا 11.6 تريليون دو دولار معروفه ولكن الشيء الاخر ما عارفينش اكزاكتومون. عندنا une valeur نوسيونيل ديال 558 تريليون ديال الدولار وهاد لا فالور كتقدر تطلع في هادي في الاستيماسيون لو استيميشن ديالها 558.5 تريليون ديال الدولار وفي الهاي استيميشن عندنا 1 كوادريليون ديال الدولار. هادي لو استيميشن هي اللي بهاد لا كولور هادي تبقى طق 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 طق
وفي كو بحال دابا الا شفنا الايثيروم شنو هو ايثيروم سي سمارت كونتراكت شنو هما concrètement c'est-à-dire un contrat intelligent qui lie entre deux personnes c'est-à-dire que l'ethereum هو الاساس بحال قلتي هو الاساس ديال هاد derivative market كيفاش غادي يكون في لو فيتور ولا شنو هو لو رول ديالو ماشي لو رول ديالو ولكن شنو غيلعب لا اون فيت سي شنو الدور ديالو شنو غادي يكون الدور ديالو من هنا لقدام ليثيروم ولا لير وانز ولا سميوهم شنو ما بغيتو الوغ عندنا هادي في الاستيميشن لو استيميشن ان هادشي كامل الا جينا نشوفو نطلعو ونقارنوها مع لي كريبتو موني هنايا عندنا هادو خصكم تعرفوا بان هادو 200 بليون ولا 200 مليار ديال الدولار هادو مهم دابا اوجوردي سي 1.9 مهم 2 تريليون غادي نشدو بحال دابا نشدو حنا 3 تريليون غادي نديرو بحال هكا النص ديالو 3.8 هادي النص ديال هادو كومباريه لهادشي كامل ديال الفلوس اللي عندك مصباح وانا كنسكرولي هادشي كامل ديال الفلوس زيد عليه هادشي هادي سي ليستيماسيون الكبيره هاي استيميشن و is the range on the low and high estimation so large مهم حيت ما كيقدروش يكون عندهم اون ريبريزونطاسيون اكزاكت ديال شكون هما الناس اللي كيبروبوزيو دي سيرفيس واش لي سيرفيس اللي كاينين بحال دابا كاينين دي سيرفيس اللي كيكونوا مخبعين ولا بحال دابا لي سيرفيس ديال لا دروغ ولا ديال لو مارشي نوار شحال من حاجه الوغ رجعوا نوتر توتال ماركت كاب ديالنا ديال لي كريبتو موني الوغ عندنا توتال ماركت كاب ديال لي كريبتو موني باش نشوفوه هنا عندنا في الويكلي غادي نشوفوه بطريقه اللي هي سامبل وما غاديش نحمقوا راسنا معاه تاجر كو حنايا عندنا اون فالواسيون ديال هاد السوق ديال العملات الرقميه ولا بلوتو ديال الماركت كاب ديال العملات الرقميه هاد الماركت كاب ديال العملات الرقميه كل ما تاريخيا كل ما رجعنا وقسنا هاد لاين ولا جينا لهاد تريند لاين هادي اللي هنا عندنا بالقري ولا بالبيض جينا كل ما جينا هبطنا لها ولا كل ما كنا قسنا لها كان بلاصه ديال باي مزيانه سادير كو هنايا اي واحد شرا هنايا في هاد الجويه هادي بوم اكسبلوزيون طاق ارباح عندنا اي واحد شرا عاوتاني هنايا طاق في هاد التريند لاين هادي بوم اكسبلوزيون ارباح عندنا هنايا شنو نقدروا نشوفوا شنو كنشوفوا في هاد لا شارت هادي سادير كو هاد تريند لاين بحال قلنا هي بلاصه اللي فيها فير فاليو شنو هي فير فاليو هي الثمن اللي كيكون ديزون عقلاني ولا ثمن اللي غادي يكون كيتماشى مع شنو خصو يكون زعما ثمن ديال لا فري فالور ديال الحاجه بحال دابا هنايا من البيك ديال 2017 كانت عندنا اون اوفر فالويشن ديال المارشي سي اون فو وهاد باش نرجعوا نرجوانيو هاد تريند لاين اللي عندنا هنايا كان خصنا هنايا 1113 اليوم الا جينا نحسبوها من هنايا حتى لهنايا كان خصنا 1330 يوم هنا راني غير غلط 1330 يوم باش نوصلوا لهاد تريند لاين تقريبا و الا جينا نحسبوا من هنايا من هاد البيك اللي درناه في نوفمبر 2018 باش نوصلوا لهاد لا فالواسيون هادي غادي خصنا تقريبا 511 الجور ولا بلوتو 600 حيت هنايا راه حنا في الويكلي ماشي في الديلي دوكو هنايا راني حاسبهم دو فاسون اللي هي بوكو بلو بريسيز 615 الجور هنايا عندنا هاد لا فيغور هادي اللي هي ascending wedge اللي هو ويدج طالع للفوق كان الوغ بعدا نقول لكم شنو هما هاد شنو كيريبريزونطيو هاد 615 يوم هاد 615 يوم سيتادير شنو هما
لي ريسك اللي عندكم بحال دابا الا انفستيتيو هنايا شنو هما لي ريسك ديال لو مارشي باش يرجع لو بري ديالك لهاد لي ميم نيفو. الا جينا وقلنا بان باغ اكزومبل هنايا وقع لنا بريك اوت لتحت وطاح لو بري بقى كيمشي طايح غادي خصو بوتيتر 615 اليوم باش يعاود يرجع لهاديك لا فالواسيون ديالنا اللي حنا انفستيسينا فيها. داكشي علاش الانفستيسمون في هاد الترند لاين هادي ديما كيكونوا ريزولطا عليه دي جينز اللي هما كبارين بزاف. هادو سي لو ريسك ديالنا ديال انفستيسيو باش يرجع لهاد لا فالواسيون. الا او كونترير وقع كما وقع في 2017 شفنا نفس هاد لا فيغور هادي وقعت هنايا ان نيفو اللي هو بوكو بلو ميكرو. هنايا كتشوفوها هنايا مور هاد الموف هذا اللي عندنا هنايا شفنا هاد اسندين ويدج وموراها البري ارتفع. الا كنا غادي نشوفو بوتيتر لا ميم شوز غادي نشوفو بان غادي يدير بوتيتر تك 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 شي حاجه بحال هكا وعاد نشوفو من موراها الارتفاع. انا باش ما نكذبش عليكم عندي تارجت ديال 10 ديال تريليون ديال الدولار بوغ هاد الماركت سايكل. سي اون بريفيزيون اللي هي بوغ موا كتبان ليا جد معقوله وجد ما مزيودش فيها اكثر من القياس vu l'intérêt ديال لي vu l'intérêt ديال لي زونتربريز الكبارين ديال لي غوفرنمون ديال جميع les institutions اللي كاينين ديال les investissements que ce soit BlackRock que ce soit Grayscale que ce soit l'intégration ديال ETFs بالنسبه للبيتكوين بالنسبه لبزاف ديال لي كريبتو موني عندنا au jour d'aujourd'hui une adoption اللي هي au niveau institutionnel جعل بزاف ديال الناس انهم يزيدوا القدام ماشي بحال 2017 ما كانوش عندنا فريمون ما كانش عندنا فريمون اون ادوبسيون ديال هاد لي كريبتو موني هادو. كما كتشوفوا هنا الا دخلنا الانستغرام ديال لاباج ديالنا غادي تشوفوا لي ديرنيير نوفيل اللي كنا هضرنا عليهم. شفنا بان بايبال كانوا باغيين يديروا ستيبل كوينز ديالهم كيفكروا انهم يديروا ستيبل كوين ديالهم. ديزني سيو انونساو بانهم غادي يديروا الميتافيرس ديالهم اللي غادي يلقى بلوتو لا فيناليزاسيون ديالو في نوفمبر 2022. عندنا مونيغرام انفستيسات في البيتكوين. عندنا سامسونج بغات ترجواني الميتافيرس حيت حلات اوفيشال ستور ديالهم في ديسنترلاند اللي هو اون كريبتو موني اي ان جو enfin ميتافيرس. عندنا تسلا اللي غادي لونسيو الموديل ديالهم ديال بي الفون بي فون اللي غادي يكون قال فيه ايلون ماسك ان لي زوتيليزاتور ديال هاد بي فون الاونرز ديال هاد بي فون غادي يقدروا يمينيو لي كريبتو موني من التليفون ديالهم وغادي باغي هو شنو كيدير. وكما كنعرفوا ايلون ماسك دخل المجال ديال روكيتس ولا ديال سبيس كرافتس ولا هذا ديسربتا لا تكنولوجي ديالهم. هو اول واحد اللي لا سوسيتي ديالو خلقات دي فوزي ريوتيليزابل عمرها في التاريخ ديال البشريه من 1950 منين طلعوا لي امريكان وطلعوا لي روس اول روس في الفضاء يوري غاغارين واول لي بروميير امريكان سور نيل ارمسترونغ وبوز الدرين. حتى واحد فيهم ما العباقرة اللي كانوا مورا هاد لي زيكسبلو هادي حتى واحد فيهم ما دفع لوتيليزاسيون ديال لي فوزي دي فوزي ريوتيليزابل. شفنا بان سامسونج دارت بارتناريا مع كاردانو ادا باش يديروا ريستوراسيون ديال اللينز ديالهم. عندنا اوسي جولدمان ساكس قالوا بان البيتكوين غادي يكون
النكست جولد ولا جولد ديجيتال غادي يفوت الماركت كاب ديال الذهب اللي هو 10 تريليون دو دولار ولا 11 تريليون دو دولار. شفنا بزاف ديال البوليش نيوز. ميلاني ترامب هضرات على البيتكوين اللي هي لا فام ديال دونالد ترامب. كان بارطاجيو بزاف ديال النيوز بحال هادو كيبينوا بان البيتكوين لادوبسيون ديالو دابا اللي في الملايين ديال الناس، وشنو غادي تكون فين غادي يوصل لي بليون ديال الناس ولا الملايير ديال الناس. شفنا شامات فاش هدر على البيتكوين وكي بريديزي ان الويب 3.0 غادي يكون من احسن لي بلاتفورم بلوتو من احسن لي كريبتو اللي غادي يغنيو الناس في 2022 و 2023. شفنا بزاف ديال الحوايج في لاباج ديالنا ديال انستا، كنشوفوا بزاف ديال بوليش نيوز. هذه ريبريزونطاسيون اوسي ديال فيزوال ديال كيفاش الجلوبال سبلاي ديال توتال بلوتو سبلاي ديال البيتكوين اللي هو 21 مليون شنو كي ريبريزونتي بارابور لا بوبولاسيون توتال اللي هي اوجوردي 7.8 مليار ديال البنادم. سولمون il est gênant de faire de la représentation 10 000 personnes. Seulement 21 000 personnes peuvent posséder 21 plutôt millions de personnes peuvent posséder un bitcoin. C'est-à-dire sur l'ensemble de la population هادو اللي يقدروا يكون عندهم un bitcoin. Alors شفنا بزاف ديال البوليش نيوز و toujours dans les représentations نشوفوا بحال هاد لا ريبريزونطاسيون عاد وريتكم دابا كون كابيتاليست كون بارطاجيتها شحال هادي بارطاجيتها لو 9 ديسمبر 2021 كنفسروا فيها ديفاي الكريبتو 2.8 تريليون دو دولار دابا 10.9 تريليون ل 11 تريليون دو دولار ستوك ماركت 8.5 جلوبال ريل استيت 208.6 و ديريفاتيف كوادريلين ديال دولار. المهم هذه لا ريبريزونطاسيون راه هنا ما كاملاش ديال كوادريلين ديال الدولار، راه بوكو بلوس كو سا اللي هاد كاين هاد لا فلاش باش تزيد القدام. الوغ نرجعوا للتوتال ماركت ديالنا ديال لي كريبتو. كما كنشوفوها هنايا عندنا هاد لا فيغور اللي دارت لنا اللي هو رايزين ويتش. الوغ غادي نشوفوا EMA ريبن نحيدو. الوغ نحيدو RSI فوالا نديرو EMA ريبن بارابور الويكلي ديالنا هنايا عندنا بان EMA ريبن ديالنا مازال مغلضي بارابور التوتال ديال الماركت كاب. وكان كما كتعرفوا كل ما وقعت عندنا كلوز ديال EMA ريبن من تحت من هذا ستاجر كو غادي يزيد يطيح ستاجر كو اون فوا مازالين حنايا كاينين هنايا ومازال ما كلوزينا قل من هذا EMA ريبن. وقعت عندنا ويكلي كلوز قل من هاد الايمي ريبن ستادير كو ما عندنا علاش نخافوا، ولكن سافو با دير كو ما لو بري ما غاديش يزيد يهبط ولا توتال ماركت كاب ديال لي كريبتو ما غاديش يزيدوا لهبطوا. نرجعوا للبيتكوين الوغ الليفلز اللي عندنا هنايا عندنا النيفو ديال 40 هو نيفو تري امبورطون اللي عندنا هنايا حيت كانوا عندنا فيه بزاف ديال تاتشز او نيفو ديال هنايا. وقعت هنايا عندنا عاوتاني او نيفو ديال هنايا وعندي اون فوتو اللي يجي لوستر فيها حسن هاد لو نيفو هادي اللي درتها هنايا سور كريبتو بالدارجه لا باج سور انستغرام و اون illustre هاد لو نيفو هذا كي امبورطون هو لو نيفو ديال 40,000. ولكن كما غادي نشوفوها من دابا شويه يقدر لو بري ديال البيتكوين يزيد يطيح شي شويه. نمشيو لهنايا الى جينا شفنا الايمي ريبن ديالنا عندنا اوجوردي في الويكلي عندنا هابط راه قل من الايمي ريبن. وإلا شفنا كلوز ديال الايمي ريبن نقدروا نشوفوا
نقدروا نشوفوا دامب حتى لهذا لو نيفو هذا ديال 39 اللي هو براير لو اللي عندنا هنايا. وإلا كلوزينا يقدروا بيتيتر يكون ويك، هذه اللي هنايا اللي كتكون لتحت هي ويك، ولكن الكلوز ديالنا ديال السيمانه خصنا نحطيو معاها اليوم باش نشوفوا فوقاش غادي تكلوز لنا هاد الويك، واش فوقاش تكلوز هاد الكاندل، واش غتزيد تطلع، واش مازال غتطلع، واش غتبقى هنايا، واش غتبقى على الايمي ريبن ولا لا، ولا غتكلوزي من تحت منه وغادي تقلب لنا هاد التفليبه الاحمر. غنشوفوا اوسي عندنا هاد الليفل هذا كي ان نيفو تري امبورطون، وغادي نشوفوا هنايا هاد لا فيغور هادي اللي دارها البيتكوين هنايا في هاد العام ديال 2021. هاد لا فيغور هادي اللي هضروا عليها دي كريبتو انفلونسور وبزاف ديال الناس سور تويتر. هاد لا فيغور هادي ديال 3 peaks and a domed house، تاك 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 هكا تاك تاك. هادي سي اون فيغور اللي غادي نشوفوها هنايا. هاد لا فيغور هادي كتقول لك بان كاينين بليزيور فاز ديال الديستريبيوشن ديال لاكومولاسيون اللي كيدوز منها لو بري ديال كو سو سوا نيمبورط كيل اسيت ولا نيمبورط كيل حاجه تقدر تستثمر فيها. هذه سي اون فيغور اللي نقدروا نشوفوا فيها حنايا نعتبروا راسنا في لا فاز من 27 ل 28 ولا بيتيتر من 25 بيتيتر حنا في 26. هنايا نقدروا نشوفوا اخر رومونتي قبل ما تعاود تهبط لتحت. بيتيتر هادشي بيتيتر سي توجور دي probabilité ديال انهم يوقعوا. غنشوفوا لو مارشي في السيمانات الجايه والسيمانات المقبله. عندنا هذا النيفو هذا اللي هنايا، عندنا سي ان نيفو تري امبورطون كما شفناها توطالور. عندنا هاد نقدر نشوفوا هنايا باونس دير تك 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 بيتيتر ريجكشن قبل ما نوصلوا لهاد لوكال هاي اللي عندنا هنايا ونرجعوا لهنايا افون بيتيتر اون كونتينياسيون. ولا نقدروا بالعكس يكون عندنا هبوط لتحت، حيت راكم عارفين المارشي كي داير هاد الايامات الاخيره. المارشي عز عليه انه بانيشي الناس اللي معطلين، استاجر الناس اللي غطاو هاد لي شورتس اللي كاينين هنايا، غطاو هاد لي شورتس اللي عندنا هنايا، اللي الناس اللي ما شورطاوش من 70 حتى 50 جاو هنايا بداو يشورطيو. الماركت ضروري كيبغي بانيشيهم وكيوقعوا ليكويديشن كاسكاد، صدق كو بقوه اللي كيكون قوه شورتس كيوقع ليكويديشن فيغ لو او، هي داك الباونس اللي كتكون عندنا. وعاد بيتيتر نشوفوا كونتينيويشن لتحت avant de revoir peut-être. هذا c'est le premier scénario اللي عندنا. le deuxième scénario انه هاد السوبور اللي عندنا هنايا ما يهولديش ومشيو نشيرشيو السوبور اللي عندنا هنايا في 38 حتى ل 37 39 دولار، 39,000 دولار هنايا. 39 بيتيتر يبقى ويك قل منه يوصل ل 37 اللي عندنا هنايا. واللي عندنا كنشوفوا المهم عندنا هنايا واحد لا زون اللي عندنا فيها اون ريزيستانس و سوبور بارابور. عندنا اون ريزيستانس هنايا 38 فيغ لي 38، عندنا عاوتاني هنايا فيغ لي 39 وعندنا هنايا فيغ لي 39. المهم هادو كاملين سي دي يقدر يزيد يهبط لو بري حتى لهاد الاثمنه هادو اللي هنايا، سورتو هاد لو بري اللي هنايا لان 38 تقريبا 37. هادو سي دي نيفو اللي خصنا نشوفوا حيت كانوا دي ريزيستانس اللي من قبل كانت ريزيستانس هنايا و ريزيستانس هنايا. نقدروا نشوفوا هبوط ديال لو بري ديالهم، ولكن فريمون بحال فلاش كراش كيهبط، ولكن الكلوز توقع اكثر من 40,000 دولار ولا اكثر من 39,000 دولار. المهم سي دي بروبابيليتي ان نشوفوا بوتيتر انه يوقع المارشي يدير الطق يهبط
يشوفوا تاك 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 وعاد يطلع يضرب هنايا ماشي او نيفو ديال الويكلي مي بلوتو او نيفو ديال الديلي. او نيفو ديال الديلي نشوفوا شي حاجه كدير بحال هكا غنشوفوها كتطلع كتهبط على هاد النيفو اللي عندنا هنايا ديال 40 وكتباونسي باك. هادي سي اون بروبابيليتي اوسي اللي تقدر توقع avant de continuer vers le haut ولا تخترقوا نيشان وتفيكي هاد بير تراب تكون بان يتليكيداو هادو الناس كاملين اللي غيبغيو يعاودوا يشورتيو لهنايا. مهم الماركت il est très méchant هاد الايامات هادي مع الناس كاملين وكيقول بالجميع حتى شي واحد ما يقدر يبريديزي شنو غادي يوقع في الشورت تيرم ولكن في اللونغ تيرم كاملين عارفين بان لا كلاس ديال لي كريبتو موني طالعه للفوق وفين غادي البيتكوين. وحاجه اخرى نقدروا نشوفوها انه كما هضرنا قبيلات عليها في الاس بي 1 نقدروا اس ام بي نقدروا نشوفوا بحال هاد لا فيغور اللي وقعت انتر دوت كوم بابل و لا كريز فينانسيير. نشوفوا دبل توب هكا وهبوط اللي هو بحال قلتي فلاش كراش حيت حنايا او نيفو غادي يوقع او نيفو ديال بيتيتر دي سيمين او بيتيتر ميم دي موا حتى يعاود يطلع لو بري بور دو بون ما نعاودوش نشوفوا داك الاثمنه نهائيا. رجعوا للشارت ديال البيتكوين باش هادو توجور سي كيبقاو سو سون جوست دي probabilités اللي عندنا. ولكن انا كما كتعرفوني وكما كتعرفوا البرايس تارجت ديالي بور بيتكوين سيتادير 200 حتى ل 250 الف دولار من هنايا ل 2023. وشنو نقدروا نشوفوه بهذا لو جونر دو probabilité اننا نشوفوا هاد كما قلنا هاد دبل توب يكون عندنا هبوط لهنايا لهاد الليفل لهنايا اللي غادي يكون غيتشيكاو الناس اللي دخلوا معطلين السوق ديال العملات الرقميه. كما كتعرفوا بان الماركت عزيز عليه يشيكي بنادم باش ما يبقاو غير الناس اللي كيهولديو وعاد من موراها نشوفوا اب الفوق ولا نقدروا نشوفوا هبوط لهنايا وباونس على هذا النيفو هذا غنشوف نحضيوه من هنايا ل 12 الليل شنو غادي يوقع ou peut-être باونس نشوفوا وايكوف اكيوميليشن وايكوف ديستريبيوشن بلوتو ونعاود نشوفوا كيما وقعت هنايا وهنايا راوند بحال اللي كنت قلتها لكم في لا فيديو اللي قبل كنت هضرت لكم على وايكوف ديستريبيوشنز وهاد راوند التوبس اللي ولاو عندنا. نشوفوا شي حاجه كدير بحال هكا وغاد بيتيتر تعاود تباونسي هنايا افون تزيد تكمل الفوق. وهذا الشيء انا اللي جو بونس سي سو كي لو بلو بلوزيبل pour le prix ديال البيتكوين حيت شفنا بزاف ديال هاد accumulations و distributions ديال وايكوف distribution. و شنو نقدروا نشوفوا اخر من غير هاد لي دو قبل بغيت نوريكم اللوغاريتميك كيرف زون ديال البي تي سي. اللوغاريتميك كيرف زون ديال البي تي سي الوغ هذا كيورينا لي زون اللي كيكون فيهم البيتكوين انطلاقا من اللوغاريتميك ريغريشن ديال البيتكوين. هاد الانديكاتور تقدروا اي واحد فيكم يمشي تلقاوه تكتبوا هنا افيكس تكتبوا نفس الحاجه غادي يطلع لكم وتقدروا تانغيستريوه باش تعرفوا فين كاين البول ماركت دابا فين واصل زعما البول ماركت. الوغ كما كتشوفوها هنايا في لاشارت ديال البيتكوين عندنا اللوغاريتميك كيرف زون عندنا هنايا هاد لي زون هادو عندنا هاد لا زون صفراء سي بحال الا قلتي سي الميديان برايس اللي
كيكون فيه البيتكوين ولا فاش كيت اوفرهيتا القضيه شنو هما رينج ديال البرايس اللي يقدر يوصل له البيتكوين. هنا لا لين الحمراء ستاجير كو راه اوفر اكستندد و غادي يتكراشا. هنايا سي سور كو اذا وصل لهنايا سي الاند ديال البول ماركت. وهنايا في لازول الخضراء ستاجير كو مازال قدامنا العاطي ما يعطي. سيتادير كو اون فوا كنكونوا في هاد لي زون هادي سيتادير سي دي زون اللي تيكون فيها لو بري فريمون راه مزيان. هنايا في هاد لي زون سيتادير كو كيكون مقابل الفير فاليو ديالو كما كنا تراسيناها بان فير فاليو تقريبا ماشيه مع هادي. سا فو با دير كو البيتكوين فير فاليو ديالو كتساوي 10000 ولا 30000 دولار، ولكن بان هاد رينج ديال البرايس هو لو بري اللي او بير دي كا يقدر يهبط له البيتكوين اللي هو بور لو مومون عندنا في هاد لوغاريتميك كيرف زون ديال 25 حتى ل 30 ألف دولار. ولكن هاد لو بري هذا ما غادي تشوفوهم حتى البير ماركت الاخراني فاش غادي نشوفو بلو افتاب غادي يوقع بلو افتاب نوصلوا لا زون الحمراء وعاد من موراها نرجعوا ديك الساعات نشوفوا فين غادي يكون هذا على حساب لاني اللي غادي نكونوا فيها واش 2022 ولا في 2023. ولكن انا جو طون اكروار ان الماركت ديالنا ولا البول ماركت ديالنا ما غادي يسالي حتى 2023. مي اونتر طون نقدروا نشوفوا كما كانوا هنايا زونز ديال بحال هكا دي زون ديال عندنا راوند توبس بحال اللي شفناهم في 2021 نقدروا نشوفوهم في 2022 نشوفوا دي تروك كي فون كوم سا بوتيتر وعاوتاني هكا وحنا ماشيين للفوق حنا ماشيين ل 2023 حتى نشوفوا الراوند توبس ديالنا حتى بوتيتر يكون شي حاجه بحال هكا ولا بوتيتر نشوفوا ارتفاع. السيناريو الثاني ديالنا اللي يقدر يوقع انه بتاتر يوقع ارتفاع هنايا نشوفوا راوند التوب عاوتاني نهبطوا بير ماركت شويه نعاودوا نطلعوا الى غير ذلك حتى يوقع بلو اوف توب. بتاتر قبل ما يوقع هذا البلو اوف توب الاخراني بتاتر يوصل ل 100,000 دولار يعاود يهبط ومن موراها يكون ارتفاع كبير اللي غادي يخليه يطلع ل 2000 بلوتو 250,000 دولار 250,000 دولار. باش نرجعوا لا فورم ديالنا ديال 3 بيكس دومد هاوس. هذه سي اون فورم اللي هضروا عليها بزاف ديال لي كريبتو انفلونسور في المجال ديال العملات الرقميه وهضروا عليها دو فاصون انها سي اون probabilité باسكو عندنا بزاف ديال لي زانديكاتور اللي بينوا لنا بان هاد لا بوسيبيليتي تقدر توقع. عندنا هنايا هاد لا فاز اللي كانت وقعات في الاخر ديال 2022 ان هنايا هادشي اللي وقع في مي هنا هذا هو البير ماركت ديال 2000 بلوتو ماشي بير ماركت بلوتو لا فاز دو كونسوليداسيون ديال 2021 ديال الصيف. وعندنا هنايا لا فاز ديال طلوع ديال من اوت حتى سبتمبر اكتوبر نوفمبر. هنايا توب الثاني اللي وقع عندنا في نوفمبر اللي شفناه هنايا. ودابا لا فاز اللي كنا فيها هي لا فاز ديال الهبوط وبتتخ ارجعوا لهاد الليفلز هنايا ديال 30,000. ولكن كما كتعرفوا بان المارشي ما عزيزش عليه يدير بليزير في الناس وعزيز عليه يقول بالناس كاملين. ستادير كو ديكشي اللي كينتظروه الناس كاملين ما غاديش يوقع. وفو كو لو بري هنايا شفناه هبط حتى لهنايا خصنا نسينو على الكلوز ديال الويكلي في شنو سميتو فاليوم بلوتو اليوم مع 12 الليل ونشوفوا ديك الساعات لو بري فين غادي يمشي واش غادي يمشي للفوق ولا غادي يمشي لتحت. ولكن كما كتعرفوا في هاد الايامات راه فين ما مشى الفوق ولا لتحت راه غادي يوقع
شنو سميتو غادي يوقعوا بزاف ديال لي ليكويديشنز كو سو او نيفو ديال لونغز ولا كو سو او نيفو ديال شورتس. ندخلوا لو سيت ديال كراون اللي هو واحد اليوتيوبر معروف. كراون نديرو هنايا كراون كريبتو. بغيت نهضر لكم على الجلوبال اوبن انترست. alors شنو هو الجلوبال اوبن انترست؟ c'est-à-dire جوست الانترست اللي كاين محلولين بالنسبه للسبوت ماركتس ولا بالنسبه للفيوتشرز ولا اي واحد داير شي لونغ ولا شي شورت كو في سبوت ولا كو في فيوتشرز ولا في اي واحد من هاد الماركتس، فإن كيعطينا هاد الجلوبال اوبن انترست. فاش كيكون هاد الجلوبال اوبن انترست في الحمر ولا في الاورانج سيتادير كو راه كاين اوفر ليفريج ولا محلولين بزاف ديال لي بوزيسيون بالنسبه لهاد الماركتس هادو. عندنا هنايا هاد الانديكاتور اللي كيبين لنا بين شحال كاينين ديال لي ليكويديشنز ولا شحال ديال لي ليكيداسيون اللي كانوا هنايا كما كتشوفوا. بالنسبه لمي كانوا بزاف ديال الليكيداسيون هي اللي ادى الى الهبوط ديال هاد لو بري. كنشوفوا بان هاد الايامات الاخيره ما كانوش بزاف ديال الليكيداسيون، ولكن غادي نشوفوا بان الليفريج ريسيو ستادير كو الليفريج عندنا طالع بزاف. عندنا دابا وصلنا في الحمر ستادير كو كاينين بزاف ديال لونغز ولا ديال شورتس يقدروا يؤديو الى تحرك سواء للفوق سواء للتحت بالنسبه للبيتكوين في هاد الساعات ولا في الايام المقبله ولا في السيمانات المقبله. حاجه واحده اخرى بغيت نهضر لكم عليها بالنسبه للبيتكوين هو في هاد لاشارت هادي كما كتشوفوا كما زدنا في لو طون كما لو بري ديال البيتكوين ولا هاد الشانل هادي اللي عندنا هنايا هاد ريد شانل غادي تزاد لو بري ديالها دون لو طون. وكل ما زدنا المهم هادشي سي ابروكسيماتيف كل ما زدنا دون لو طون كل ما لو بري غادي يزيد وغادي يقرب بلوس لديك البرايسز اللي حنا عطيناهم راسنا ديال 250 الف دولار. هادشي علاش كنقول لكم بان جو ماتون ان البيتكوين وصل ل 250 الف دولار في اوت ولا بوتيتر مي جوان جويي اوت ديال 2023. المهم التروازيام كار ديال 2023. وعلاش منين جبت انا هادشي؟ جبتها من لينتينين سايكلز اللي كيهضروا عليها بزاف ديال الكريبتو يوتيوبرز وواحد اللي كيهضر عليها مزيان وكيفسرها هو بنجامين كوين. وكان كونسييكم انكم تمشيو لاشين ديالو تبعوا شنو كيقول سي ان انجلي. الوغ بالنسبه لهاد لينتينين سايكل شنو كيقول؟ شفنا بان لا تيوري في لا فيديو القديمه شفنا بان البيتكوين لو بري ديالو كيبدا يطلع وكيوصل ان بيك. البيك ديالو هنايا عندنا بهاد لاشارت ما بيناش مزيان. غنشوفوا لاشارت اللي فيها بيتكوين باين مزيان السايكلز ديالنا كاملين. عندنا هاد لاشارت هادي عندنا 2011 كما كتشوفوا هنايا كان الارتفاع ديال البول ماركت دار بطريقه اللي هي اللي ماشي هي طويله اللي هي بالزربه دغيا داز البول ماركت ديال الى حسبنا تقريبا من هنايا. لكن هذا هو البوتوم ديالنا هنايا. البوتوم ديالنا حتى البيك ديالنا عندنا في شحال دارها في 231 يوم. البول ماركت الثاني من البوتوم ديالنا البيك دار في 728 يوم. و السيكل الثالث من البوتوم حتى البيك دار في 1106 ديال الايام. خاصك الا جينا نشوفوا حنايا من
البوتوم ديالنا حتى البيك خصو يدار تقريبا في ان ميم راسيو اللي غادي نشدو هنايا سي توجور ابروكسيماتيف غادي يكون عندنا في 1000 الا جينا نشوفو حتى الاوت 2023 هو 1729 يوم. الوغ هادشي سا ريست فاريابل سا ريست تري فاريابل يقدر يوقع بيان سور قبل يقدر يوقع بوكو بلو طو الا كان البولمار الا كان لو بري سابق الوقت ديالو وشفناها كو في هاد الايام اللي دازو لو بري وقع له اوفر فالويشن اكثر من شنو كان خصو يكون وكنا سابقين سكيدجول ديالنا ديال سايكل ديالنا ديال 2021 سورتو هنايا مي كان تقريبا قرب يوصل الباند الحمراء ديكشي علاش كان خصو ريسيت ورجع الماركت ديكشي علاش وقع ديك الكراش نفس الحاجه هنايا وهنايا سيغتينمون في الايام والسيمانات والاشهر المقبله غنشوفوا شي حاجه كدير بحال هكا وكنشوف كنمشيو كنطلعوا بشويه ان بو بلوس فيغ لو او بوتيتر قبل منين نوصلوا سايكولوجيكال ليفل ديال $100,000 نوصلوا ليه نفوتوا شي شويه ونعاودوا نهبطوا افون دو كونتينيو في الاخر حتى شي واحد ما غادي يكون كيفكر بان لو بري ديال البيتكوين غادي يكمل الفوق من بعد هادشي حيت الناس عندهم تارجت ديال $100,000 ديكشي اش كيتسمى سايكولوجيكال ليفل و غادي يبداو في الشورتس ديالهم وغادي توقع بوتيتر ليكويديشن ديال الشورتس اون بلوس ديال بلو افتا الاخراني اللي كنعرفوه في السوق ديال العملات الرقميه باش نوصلوا لداك 250 حتى 300 الف دولار ديالنا. الوغ بالنسبه لهادشي اللي كنت باغي نوريكم بغيت نوريكم واحد الحاجه واحده اخرى هي واحد لا شارت ديال fear and greed bitcoin fear and greed index. alors شنو هو هذا البيتكوين fear and greed index كيوريك شنو هو السنتيمون ديال المارشي بالنسبه للخلعه و الجريد شنو هي بالعربيه هي الواحد فاش كيكون كيقلب على لي زوبورتونيتي باش كيقلب على يربح فلوس لو ماكسيموم هذا هو انسان اللي كيكون جريدي. الوغ بهاد الليفلز ديال الجريد اللي بلوتو ديال الفير اللي كاينين 9 11 19 و10 ما شفناهم غير في بعض المرات عندنا هنايا في الدمب ديال كوفيد 2020 فاش وقعت لا كريز ديال كوفيد وصلنا للنيفو ديال 9 وهنايا في البوتوم ديال البير ماركت ديال 2018 ديال مورا السيكل ديال 2017 دوكو فاش تيوقعوا هاد البوتومز في هاد لي نيفو هادو تقريبا عمرنا ما كنعاودو نشوفوا هاد لي بري هادو عمرنا ما كنعاودو نشوفوهم في هاد لي بري هادو دير كو هنايا طلع لو بري زاد لهنايا كان رجع الفير رجع لنا هنايا هاد البلاك سوان اللي كنت قلت لكم في لا فيديو ديالي غنديرها الفوق ادغوات تمشيو تشوفوها باش تفهموا شنو هو بلاك سوان و قلت لكم بانكم خصكم تهملوا لا كريز ديال 2020 علاش حيت لو بري ديال البيتكوين ما كانش غادي يهبط كون ما كانش وقع ديك ليفينمون ديال لا كريز فينانسيير. المهم سي دي دوني اللي نقدروا نهملوهم مي كتبين لنا جوست بان فاش كنوصلوا لهاد لو دوغري ديال الخوف في لو مارشي بان لي بري من موراها كيقدروا يطلعوا دو مانيير هائله. هنايا 11 هنايا 9 هنايا 19 توجور ارتفاع من بعد في لو بري. الوغ هادشي بالنسبه للبيتكوين. بالنسبه لي كريبتو الاخرين كنت باغي نبارطاجي معكم واحد الاندكسز ديال لي كريبتو الناس اللي باغيين ينفيستيسيو بحال دابا في المجال ديال ديفاي كاين واحد الاندكس سميتو ديفاي بولس اندكس. شنو كيمكنك انك بحال الا غادي تمشي تستثمر في شي فون دانفستيسمون كبير غادي تعطيهم الفلوس ديالك بلاصه ما تشري نتايا الكريبتوز ديالك كاملين تبقى تقلب على شي وحده هما كيكون عندهم هذا البورتفوليو وانت كتانفستيسي في داك لا كريبتو اللي هي ديفاي بولس اندكس. سي اون سورت دو فون
كتشريه الا كان عندك ميتا ماسك واليت ولا المهم واليت ديال ليثيروم وكتشريه ومن بعد كتكون عندك اون اكسبوزيسيون الديفاي. بالنسبه للديفاي عندنا بالنسبه للميتافيرس وعندنا واحد اخرين هنايا بالنسبه للداتا ايكونومي اللي هما جدادين. الوغ هادشي اللي كاين بوغ هاد لا فيديو وما تنساوش تابوناو لاشين تاكتيفيو لا كلوش وديروا جيم عجبتكم لا فيديو الا تعلمتوا شي حاجه toujours où je vous remercie. On est déjà passé à 651 abonnés غير من السيمانه اللي فاتت لهاد السيمانه و je vous remercie pour votre engagement, je vous remercie pour vos abonnements ونتشوفوا ان شاء الله pour une prochaine vidéo sur les crypto-monnaies. وإلا بغيتو حتى نتوما تشريو des cryptos, faites en sorte de cliquer sur le lien dans la description باش تقيدوا في Binance puisque vous aurez 10% de promotion à les achats ou les frais de transaction ديالكم. Merci d'avoir regardé la vidéo. وموعدنا ان شاء الله la prochaine fois pour une prochaine vidéo sur les crypto-monnaies. Au revoir.